عليكم السلام، من اي معتقد؟ لا، انا سني من الانبار. شلونك يا حج علاء؟ حبيبي بس خلنا نستقل شوي، تعبت ترى كلش. اي حبيبي تفضل. شو اخباركم؟ وين ما وين قاضيها هالايام؟ والله بالرمادي، لا طلعه ولا روحه ولا جي، اشتغل على ايران. بمن مشتهر الرمادي؟ بس اوقف، خلنا ارفع رجلي على الميز واخلي رجل على رجل واستلقي على مود الروايات ترفع راسي، يعني الدكتور قال لي الروايات مرات تنزل وصعد راسك. اي بس اذا طحت بالكرسي بروح اعذروني ترى، اعذروني اخوان، خاف يطيح. رواياتك وين قصدك تنزل جوا بالقاع لو شنو؟ اي مو تاخذ شحنات من موجبات والسالم فتحتك في الارض، كرواية عمر بن الخطاب يقول اذا اهتزت الارض فضربتها بدرتي الشهيرة فاستقرت الارض. رواية عندك على وين قال عمر بن الخطاب؟ اكتب يمك، اكتب عمر بن الخطاب، اكتب. ثواني والله. بسم الله. اكتب عمر بن الخطاب الدرة الشهيرة يضرب الأرض. صحيح البخاري؟ هسه اكتبها انت وشوفها وين. هو مو كل شيء بالبخاري روايات صحيح. ولو انا ما اخذ بالاحاديث، بالروايات هاي العفو. هو دينك كله من الروايات. لا، انت دينك كله من الروايات، اقدر اعطيك دليل. وانا ما قلت لك ديني مو من الروايات، بس انا ما ناكر الروايات، انت جاي تنكرها. انت تنكر، انت كتاب الله، الله سبحانه وتعالى نكرته كتابتي، ما تنكرون الرواية؟ بس لا تقفز، انا ما ناكر الرواية، انت اللي قاعد تنكرها. انا يمكن قلت لك انكر الرواية. انا ما قلت لك انكر استاذ علاء. انت قلت ما اخذ بالروايات، ما اخذ كل بس واحد بس لا، كل رواية تاخذ بيها هسه. انا ما قلت لك انت ما تاخذ بكل الروايات، انت قلت انا ما اخذ بالروايات، ما اعطيت قيد، عممت. هسه غيرت، تاخذ بالروايات ولا ما تاخذ؟ ما اخذ بكل الروايات، ما اخذ بكل الروايات. حلو، يا هي الرواية اللي تاخذ بيها ويا هي اللي ما تاخذ بيها. اللي شوف اللي بيها اساءه ما اخذ بيها. واذا صحيحه وبيها واحد، واذا صحيحه ثابتة وصححها العلماء وبيها اساءه. بها اساءه هم اخذ بها، حتى لو قايل عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، الامام علي، بس واحد، بس واحد. هي الرواية من بيها اساءه لو ما بيها؟ هو منو اللي يحدد بيها اساءه لو ما بيها؟ من المحدد؟ شنو الاداة؟ اللي يحدد اللي المفسرين والعلماء، صح لو لا؟ المفسرين والعلماء قالوا هاي الرواية صحيحه وناخذ بيها. يا هي انطيني اياها ما اخذ بيها. مثلا رواية ابو بكر يقول يا ليتني كنت بعره اخرج من دبر بعير، اساءه لو مو اساءه؟ هاي اساءه بس ما اخذ بيها يعني. العلماء خذوا بيها. قال عن نفسه. العلماء خذوا بيها، انت مو قلت العلماء؟ العلماء قد اخذوا بها. اي ابو بكر اساء نفسه، بس انا ما جاي اسيء على ابو بكر الصديق رضي الله عنه. ما لي علاقة، انا ما جاي اسال اساء لك لو لنفسه. سؤالنا كان من الذي يحدد هاي الرواية يؤخذ بها او لا؟ قلت العلماء. اذا العلماء هم جعلتهم، العلماء قد اخذوا بهذه الرواية. اي شو اسوي لهم اذا اخذوا بهذه الرواية؟ شو تسوي لهم انت؟ كل رواية تاخذ بيها؟ انت شو تسوي لهم؟ اسمح لي، تروح تبيع تبسي. قلت لك مو كل رواية اخذ بيها. تبسي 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 تبيع لك بابا. الرواية من ما تاخذ بيها لازم لها قوانينها. احنا عندنا الشيعة ما ناخذ بيها يمتى؟ اذا مخالفة للقرآن، مخالفة للسنة النبوية، مخالفة للمتواتر. هو يقول ما اخذ بيها. إيه شنو هي القوانين؟ انا ما اخذ بيها. شنو الشروط؟ انا ما اخذ بيها. طيب ما هي القرينة؟ ما هي الدلالة؟ كل شيء ما تدري. واضح؟ حوش الله برض الله. بارك الله. انزل كبس يا روحي.